السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الدرس تاع اليوم بإذن الله لتلاميذ لو 4e année moyen سي لو تكست argumentatif ولا النص الحجاجي اللي يعتبر حاجة جديدة راح يعرفوها في هاد لاني ان شاء الله. دونك راح نشرحه بطريقة مبسطة يفهموها كاع لي زيلاف. تبعوا معايا وان شاء الله راح نفيدكم. رايحين نعرفوا سي كوا لو تكست argumentatif et comment rédiger un texte argumentatif, c'est-à-dire en général la forme du texte argumentatif. Donc premièrement le texte argumentatif ولا واش نقصدوا بلو texte argumentatif. Le texte argumentatif اللي هو النص الحجاجي. texte argumentatif نقصدوا به النص الحجاجي. والنص الحجاجي هذا باش نفهموه هو نص نكتبوه باش نقنعوا شخص ما بفكرة معينة، واش لازم يعود كاين في لو تكست argumentatif ولا واش الحاجة اللي لازم تكون موجودة في لو تكست argumentatif. premièrement هي لي زارغيمون اللي نقصدوا بها الحجج. pour convaincre باش نقنعوا اللي راهو يقرأ في النص نتاعنا بالفكرة اللي عندنا. pour convaincre une personne. donc le texte argumentatif أول حاجة لازم تكون فيه هي les arguments. donc واش يكون le texte argumentatif اللي هو le thème اللي هو الموضوع. le thème نقصد به الموضوع ولا كذلك شرحه في اللغة العربية هي الفكرة العامة. en plus la thèse اللي هي الفكرة ولا الرأي، يعني رأي اللي راهو يكتب في النص أو كاتب النص الرأي نتاعو سي la thèse. en plus les exemples. donc les exemples هادو لازم يكونوا في لو تكست argumentatif. يعني رايحين نلقوا دي زيكزامبل. الحاجة اللي تدل على لي زيكزامبل هي par exemple ou comme. رايحين نعرفوا بلي هادو دي زيكزامبل. ou دو بوين راح يحط لك دو بوين اللي هي كيما نعرفوا دو بوين نقصدوا بها ليكسبليكاسيون. دي فوا يديروها في لو تكست argumentatif باش يمدونا دي زيكزامبل. اي لو بوين دو في ولا اوبينيون اللي قلنا هي رأي الكاتب نلقوها في لاتيس. دونك من بعد رايحين نعرفوا la forme générale du texte argumentatif, c'est-à-dire كيفاش نفرقوا بين texte argumentatif و texte آخر، بين texte argumentatif ونوع نص واحد آخر. donc première chose اللي رايحين نلقاوها في le texte argumentatif هي l'introduction اللي هي المقدمة. نقصد بها المقدمة. واش رايحين نوجدوا في المقدمة؟ رايحين نوجدوا تام إيتاس. رايحين نوجدوا لو تام اللي قلنا هو الموضوع ولا الفكرة العامة، موضوع النص هذاك ولا الفكرة العامة. رايحين نلقوا فيه لاتيس يعني رأي الكاتب حول هذاك الموضوع اللي راح يقنعنا به. هذه في المقدمة. دون لو ديفلوبمون ودي فوا كان اللي يقولوا له بروبليماتيك. ديفلوبمون ولا بروبليماتيك اللي هو العرض. واش رايحين نوجدوا فيه؟ رايحين نوجدوا فيه لي كونيكتور لوجيك اللي هما d'abord ensuite puis enfin. دي فوا رايحين نستعملوا premièrement deuxièmement troisièmement حتى finalement على حسب عدد لي زارغيمون اللي رايحين ديروهم. بصح من الأحسن تستعملوا هذا d'abord ensuite puis et enfin. من الأحسن باش وهادو لي كونيكتور نستعملوهم باش نرتبوا الحجاج نتاعنا باش تكون الأفكار متسلسلة. دونك اون بليس واش نلقاو في العرض ولا ديفلوبمون رايحين نوجدوا لي زارغيمون هما الحجج اللي رايحين نستعملوهم. يعني باش نوصل فكرة معينة لازم يكون عندي الحجة.
حجة الإقناع. دونك بوي مع هاد لي زارغيمون لازم نرفقوهم لي زيكزامبل اللي هما الامثله قلنا كيفاه نعرفوهم. رايحين نعرفوهم باغ اكزومبل دو بوين كوم، يعني هاد الكلمات اذا لقيناهم نعرفو باللي كاين امثله بعد لي زارغيمون. لا تروازيام شوز رايحين نلقاوه في لا فورم دو تكست ارغيمونطاتيف هي لا كونكلوزيون. لا كونكلوزيون اللي نقصدو بها الخاتمة، خاتمة الموضوع ولا خاتمة النص. دونك في لا كونكلوزيون اش رايحين نوجدو غيافيرمي لا تيز، يعني رايح يأكد لنا على الرأي نتاعو، الموضوع اللي درناه في النص ولا الرأي نتاعو اللي دارو في الانتروديكسيون رايح يأكد عليه. بواش يأكد عليه؟ رايحين نوجدو pour ce raison ولا pour si raison ولا pour si raison. رايحين نوجدو donc رايحين نوجدو ainsi etc. رايحين نوجدو beaucoup de choses اللي رايح تدلنا على la conclusion. en plus دي فوا هذه مش بزاف نعطيكم فكره اون كا جيتكم في النص الارغيمونطاتيف ان باساج ديالوغي سيتادير حوار بين لي بيرسوناج الموجودين في النص. حوار موجود في النص نلقوه في لا كونكلوزيون. كيف نعرفوا هذا الحوار؟ من باغ اكزومبل لي بونكتياسيون، رايحين نلقوا تيري دو بوين اكسكلاماسيون، رايحين نوجدوا فيرغيل ايتترا. دونك هذا هو هذه هي مكونات ولا لا فورم دو تكست ارغيمونطاتيف. في اخر الفيديو ما تنساوش الاشتراك فيه، وان بليس نتمنى اني قد وصلت لكم الفكره بطريقه سهله وبسيطه في فهم لو تكست ارغيمونطاتيف اخر ان شاء الله.